الو. اخي لا تجي على البيت، ابوك عرف انك عم بتدخن. ابني وينك؟ تعال على البيت طيب اختي لك محشي. اخي وينك؟ تعال جبنا بلاي ستيشن، تعال نلعب سوا. اخ وينك ابني وينك؟ تعال بسرعه على البيت جايب لك ايفون 15. طب انا مين بدي اصدق هلا؟ لك مو قلت لك ما تجي على البيت؟ بدي وحده كذابه، بدك تاخذي الايفون وتاكلي المحشي، رجعي هيك رجعي. انا اجيت. شوفي عم بتدخن يا قليل الترباي؟ عم بتدخن يا كلب؟ عم بتدخن ولك؟ استنى، شو؟ مين قال لك انه عم تدخن؟ اسماعيل خبر اخوك، واخوك خبر امك، وامك خبرتني. لك يا بابا مو كل شيء بتسمعه بتصدقه. شلون يعني؟ بجوز عم بكذبوا، تضربني بعدين تحس بالندم، ايمت لازم تصدق انه انا عم بدخن؟ ايمت؟ ها لما بتشوفني طالعت الباكيت حط منه سيجاره مسكت القداحه بدي اشغله، هداك الوقت بتصدق. معك حق. هلا صدق.